شراني نقول. اللي ما يتبعش les vidéos تاع صامويل نخرج له في المنام نوكله مايونيز. اما علاش عندي الضو؟ راني نخوف فيهم، فاقوا بيا. شنغل ونعود. السلام عليكم. الموضوع تاعنا اليوم bon ماشي les pirates، غير لبست هذا style. القرناع. غادي نحكو على اخطر واكبر وانجس واخنز بالتقريب على اكبر فتنة ظهرت في العالم. هذه الفتنة طاحوا بين يديها غير اللي عندهم ايمان ضعيف. غادي نحكو على ظهور الشيطان. ملاحظة، ما غاديش نحكو على الشيطان، غادي نحكو على انجس من الشيطان. ما تروحوا حتى بلاصة، قعدوا معايا، ما ديرابوش، ما تاكلوش، ما تلعبوش، ما تسنابوش، ما تبولوش. جنغل ونوري لكم هذا العلوش. بانوا 12 كهنة وسموا رواحهم القائد واحد، القائد اثنين، حتى القائد 12. وكاين بعض الناس ظنوا انهم كهنة حقيقيين. هذوك الكهنة ولاو يديروا des vidéos يحطوهم في اليوتيوب وفي الفيسبوك كيما رانا نشوف. هادو الكهنة عندهم page فيسبوك سموها تحت الارض. دار خطره live هذا الديناصور او الديناصور خير منه، هذا النجس. الناس بقلة الايمان حسبته كاهن حقيقي، ولاو الناس كاين اللي يقولوا له نعطوك دراهم، يذبحوا بقرة، يذبحوا كبش على جاله، وهذا شيء حرام. تذبح بقرة ولا تذبح كبش غير ربي تنويها صداقه، وهذا غير نجاسة والله ينعله وتفو حاشا الدفله. غادي نذكركم هذه غير لبسه طلعت لي اليوم نلبس pirate. علاه؟ خاطش تنرفيت، راني بغي ننتقم من هذا الحيوان. لا حيوان خير منه تماك خريوان. حنا الحمد لله كي تشوف روحك في المراية قول الحمد لله الذي احسنت خلقي كما حسنت خلقي. بصح هادو ما حامدينش بنعمه ربي، ظهروا اللي يتشبهوا بالنساء ودروك ظهروا اللي يتشبهوا، ما بقى والو. دوك تضرب زنزله اندستريا جيوغرافيك ابو ظبي c'est bon، ما يبقى والو. غادي نحكوا على زوج كهنة، رقم 9 والكاهن رقم 12. فرق بيناتهم، الكاهن رقم 9 تبين أن له أولاد وعائلة. كاين بعض الناس أمنوا خسروا دراهم كبار في الهواء، وكي تسلطت عليه les commentaires وكي بداو يلعنوا فيه الناس اكتشفت الحقيقة تاعو. يقول لك الشيطان، حنا بالتخيلات تاعنا غادي دائما يبان لنا الشيطان في ابشع منظر. اذا هادو داروا عملية تجميل بابشع منظر باش يدوا دراهم وباش يجلبوهم الى عباده الشيطان، يجبدوهم على دين الاسلام ويخرجوهم كاع من ملة محمد صلى الله عليه وسلم. والكاهن رقم 12 ما دايرش كيما الكاهن رقم 9. ايوا هذا قطع لسانه باش يبان في ابشع منظر. وكاين في عينيك حليه. كاين مادة يديروها في بياض العين تولي كحلة، تنجم ديرها حمراء، تنجم كيما تبغي، وهذه المادة دير مرض في l'état. تبعوا مليح la vidéo. Oh no، هاو الشيطان عندها دواره، وهذه وضعية تسلل سيدي الحكم. رانا وصلنا الى نهاية la vidéo، ما بقى لي نقول لكم نحبكم يا جدكم، سلام. نكرهكم يا جدكم، مشي سلام.